بس لا، على مود الفاتحة مال الشارع. وعلى نشرة. وماي شرب، ماي شرب واكل. السلام عليكم. بعد مخليه غاد شنو؟ علق علق. هلا حبيبي، شلونك انت؟ الحمد لله، شنو الاخبار؟ فاتحة مال السادة وغيرها. هي مال سيد كاظم الله يرحمه. لا، ابنه علاوي هو عويده. وراح يسبح. لا والله، يم جماعة يسلمون عليه. اكل وشرب ماي وراح يسبح. اكل وشرب ماي وراح يسبح. هاي ما راح ترقد. راح يسبح. إيه؟ طب ما بعد يشرب ماي. صار يومين ما ماكل. لا والله. والله حاطينه بكرتون. شو تسوي؟ ليش يروح؟ لانه اي امس البارحة، امس مطره قوية بالقلعه. اذا راح هذا ما يروح، يطلع انه حكاية مو حلوة، اذا ناخذ هذا اذا يظل يحكي علينا يشرنا على الحبل، كيف لك الله يطلعنا. بس هو فرخ يمكن. فرخ يمكن. فرخ توه طاير. بعد اخوي، بعد فريخ، بس هو طير حر صاحي. صاحي 100%. هسه راح اخابر لك ربعي لونه. هذا البحارنه. هسه راح افتح الهاي مالتك رايح. بس خليت ما بيني. شلونكم عمي؟ شنو اخباركم؟ شنو وضعنا؟ يعني ما تهموني المركز مثلا، ما تعرفون المستشفى، ما تكون. على قد. لا ولا ما. يا هذا اشتغل بس المحافظ يعني من عندنا وبينا هسه ما بس هذا عندنا اختلاف. قانون مريض القانون. بعد ما كملت من العملية تروح بعد ما في حل. حاجة يوم بغداد وهذا لا تقول انا ما عندك، ما عندك. علامة في صار. صار مفروض. لازم يكون من غير محافظة. اي، يقول سماوه. سماوه، دياله. اي. مشاكل. ضرايب ما بيها. على كل شيء. حق النية وقت الكبدي حق النية. ها؟ ها؟